السلام عليكم خاوتي. انا لحقنا واحد بلاصة اسمها دومشايد، اسمها city center دومشايد. دوك نروحو ندورو شوية هنايا، ندورو شوية شغل راني نشوف quiet هنا، ماشي كيما لندن ولا هاراج، very quiet، ماشي كيما فرانكفورت. دومشايد هادي هي، رانا هنا ندور شوية، بالك 3 سوايع بالك 4، من بعد قلع. لقيت لها الحل يا خوتي، طيارة من بعد الباص امستردام، ماشي امستردام، باص حتى واسمو ليل، من بريمن نعطيها الليل، parce que ال billet شريتو رخيص. عباك راحت هذيك المنامة تاع l'Europe، تشري billet ب 5 10 20 30 40 50 لندن، ولا البي غالي، اما 4 ايام دار غالي يا خوتي، ما خدتلوش، غالي غالي غالي، فوق 200 لندن. زعما انا حبيت نهرب على الفوق، على غلاسكو كدا نعاود ندخل لندن، كيف كيف غالي البي. زعما نهرب على برمنغهام غالي، تسمى كيما درت مانشستر غالي. انا قلت خلاص هذا هو الحل اللي لقيته، تسمى ارخص طائره هي بريمن هنا. انا ماذا بيا نروح باري ولا وندخل. سمحوا لي برك على خوتي، سمحوا لي على الصوت، شربت ما بارد، jamais صرات لي هكذا، première fois هكذا صوتي شغل يتبحبح وكذا. ندورو شوية نشوفو واش كاين هنا واش ما كاش. Ça fait plaisir، لا ça fait plaisir، عجبتني. شوف خاوتي، حاجة تعجبني نقول تعجبني، حاجة ما تعجبنيش نقول. فرانكفورت ما عجبتنيش. هادي يا خويا يجي الالمان غير يجي بريمن يا خو، بريمن مربى يا خو. انا pour moi عجبتني كل واحد، parce que c'est une ville healthy، راك تشوف كاع بالفيلوات، les vieux les jeunes كدا، tram، very clean انتيك، عجبتني. وهنا والله غتزوج مع طاطات، ها كاين غير طاطات وهم كاع يضحكوا لي. هذيك الزين هذا الالماني خاوتي، كحل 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 يا اخويا، ديك الزين. هذا marché، دخلنا في marché. Market عندهم معيشة، نقول لكم ولا كيما الانجليز ولا ماشي كيما الانجليز. دقيقة، 2 ب3 ça va، 3 ب2، هذا الله ولا أنني غلط، 2.99. هو الانجليز خير، هذا 5.99 الانجليز تلقاه بوندا. الانجليز حضارة يا خالتي، ما قري غلات الانجليز صح والله العظيم، غير ليك 5 اورو تفاحو، 4 انت مريض، طوماطيش 5، عباك شحال نشريها في الانجليز؟ 1 pound something. ما تقول لي يا خو bio ما والو، غير خروطو. هذا تاع واسمو حلال فوق. هذه la banque تاعهم Deutsche Bank. نبدا ندور هنا واحد، ندور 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 ندور. انا ماذا بيا نصلي الظهر العصر وبعد نقلع. شفت تاوعنا هنا مشنفين يا خو، زعما تطرما تاوعنا شغل ما يرجعلكش، فهمت؟ على باليش مشنفين. هذا. Shopping Center، بعد نعاودو نولولو لاكوست دوم شوف باساج اسمو. ما خلات ما كاين والو باين، نعاودو نولو مليح. ما كاين والو، انا ما عارف les centres خلاص. نكملو ونعاود ندور على la gauche ونشوف. الماكلة هنا شحال؟ 9,50 euros. مليح les asiatiques. مكاش اجانب بزاف، مليحة. كاين السواعة شوية شوية الزيتون، بحجاب تشطح. شوف سبحان الله العظيم يا قال هادي طرق ال vélo كيما في الترك، خلعوني بالحجاب شطاح، بالحجاب تكيف الشيشة، بالحجاب صاحب عيناني، ماشي زعما كيما قادري هذاك واسمو ما كان حجاب الشطحي في الطريق، في الحجاب كيف الشيشة. انا راجل وما نتكيفش ما يقولك. هذا هو اللي جيت فيه 6، هذا هو راح l'aéroport. كي تقرا هذه Flughafen انت راح l'aéroport. عباش ولا بالمانيا Flughafen airport ولا الاسم Flughafen ما نعرفش. أنا نسي نطاوع عيني ولا عندهم الشوافات. أنا نشوف الدعوة هانية والبطيعهم ما على باليش. راك مع الألمان تغلط ولي تسيطح عليك. شوف شو المرسيدس، شوف إن شاء الله يا أحياء ألمانيا يا أخو. في الكراوس. هذا تاع السوايع غالي، تشوبار اس طوازن هذيك 14. حبش نصور يقول لك هذا راح يكريسينا الحانوت. صارت لي في la Suisse. انا نعرف ال centre كاش يدور هكذا، فهمت؟ راح منا ما كان والو، تسمى ال centre راهو منا هكذا. دوك نروحو هكذا ولا نكملو هكذا ندورو من ندور. شوف برك واش كاين منها خاوتي. وانا هكذا خير. تسمى عندهم centre صغير يدورك. شو يا اخو الخدمة الألمانية خدموا بالنظام يا خوتي. هذه تاع رولكس، رولكس راك تشوف الأمن شو يشوف فيه، يقول لك راح يدور ولا ما ندور ما والو. أنا touriste راني ندور. اكدوا لي على النظافة خوتي لالمانيا، نظافة انسان يهضر الحق. او Foot Locker. Foot Locker. نشوف بك ال price دقيقة خوتي. او الانجليز خير. دخلت شفت واحد ال price tricot Adidas عيان كاع 50 اورو. هذا هو اللي shopping center Passage واقيلا باين. نروحو نضربو دارا نشوفو هنايا لاكوست من بعد. ما شكيتش الانجليز خير. هاهم ليك واسمو تاع les villes تاعهم زعما باش على الوحدة. ما يكتبوش هما يكتبوه Magnet هادو. شو sac à dos تاع les voyages non 30 اورو شباب تاع ال vélo. OK ندورو شوية هنا. هذا تاع ال sport. هذا شغل تاع les bottes تاع نسا. هذا واش عندهم ميتة هنايا كاع. مركت غير خرجت من l'aéroport ville ميتة كاع. هذيك فيلا راقدة يا خو. والله غير هكذا يا خوتي. عندهم church شوية حوانت والسلام عليكم. Impossible كاين خدمة هنا ميتة. ماش نقطعها بصح نعرف ربي يفتح على كل واحد. هذا تاع ال fish. شلتيها ملقيتش كاع الليل ديماريت ما لقيتش كاع. ديماريت 4 تاع الصباح شديت الباص. ربي كان معايا. الباص الاول قال لي حبس لي لا هو قلت له l'aéroport قال لي لا لا قال لي طلع معايا دوك نوريك. داني واحد ال bus station قال لي استنى هنا دوك. بعد جا واحد اخر قامت لي 4 ليرة ماشي حاجة كما يقولوا 1 pound 30 بانس 1.50 اورو. شغل هذاك البيس تاع الدولة ولا ما على باليش. مزيان لحقت بكري كل حال l'aéroport. 5 كنت لتم ولا même pas. الصباح ما كاش trafic، ما كاش. بانوا لي شوية كوافا هنايا، ما على باليش شغل، ما نقدرش نفهمك. هذا هو الصوت تاعهم تانيك. ما يبانولكش تاوعنا كي تسحقهم ولا. شو هذا بيديك شحال شباب. هذا بيديك شباب. هذا تاع ال school يجيبوهم ويديروا لهم tour guide. الطاطات انا والله غير تزوج يا خالتي، راه حسب واش راني نشوف. انا زواجي مع طاطا وراك فريتها. شبانه شو بيدك هذاك شحال شباب. او السلدو كيقاقي parce que حنا نذكروا الله عز وجل. ولا هو اسمه هذاك الاخر والله ما على بالي. هذا هو الصوت صغير ماشي حاجة. يكتب لك marché am Markt shooting جراب، ما على بالي وشنو. هم لك رومانوس ينافيكيو وين تروح تلقاهم. لا راني نمشي برك يا خاوتي، هاد ربك. ما جيت لا بقيت لا بوالو. على بالي بلي في l'aéroport قبضت ترام 6. هادو شغل الزناقي تاعهم. سلام postal card قاعد بيها. أنا بديت نحس بالملل، boring كيما يقولك. I'm getting bored. I'm getting bored. Look. روزيليوس هاوس. Estaba bien ubicado, de la habitación así. Carlito. عندك بالك نقبضوا هذا ال boot هذا يسرفك دكتور. ما كاين والو اخوتي، لا ما كاين والو، كاين غير الزين هنا. عندهم الزين يا اخو، لا اله الا الله محمد رسول الله. او marry your daughter. I ask for her daughter hand. شوف الزين يا اخو. قلت لك city center شغل خلاص ما كاين والو. نعرف سبحان الله l'expérience. نسي نقطع ملايا، كاين river باين. تشوف donc ça va, c'est une ville شغل صغيرة، I think so. ماشي زعما راك تشوف راهو حال الشباب كدا، راني كاره حياتي هنا. أنا tour بال boat 19 أورو ولا 20 أورو، والله ما على بالي. صور تشوف. زعما حبيت ندير tour boat يا خاوتي، ما عجبنيش. شوف بان بلي négatif. شوف كي تشوف ال map هنا، شوف واش راح تشوف sightseeing زوين، ماشي في museum، ماشي حاجة. بان بلي négatif الله غير باين. نعرف expérience قلت لكم، لو كان في باري ولا لندن ولا ça fait plaisir. هنايا non، ما déjà واش راك راح تشوف négatif. نعرف شحال جد دراهم ولا انا ماشي مسمار، نحوس، نحب نحوس على جال بلايص بانوا لي négatif. هذا ال problème تاعو غير بالالمانيه. هذا بابور restaurant جا. واش داني نجي لبريمن. يا المشكل الباص تاعي على 10 تاع الليل يا خوتي، والله غدتو على 10. ما انا حاب نقلع دوك ما يخلوكش. الباص تاعي امستردام على 10 تاع الليل، parce que عباك يروح امستردام بعد تبدل الباص الليل. المهم خاوتي العزاز خياتي، راني وريت لكم à peu près هنا. انا ندوك نستالي هاد ال site، نريح شوية، انا عيان مرقات وكدا. نشوفوكم ان شاء الله، تهلاو في روحكم. عليك الزيت ريحو. بسم الله.